كبست علينا مطر. بالنافعة. وين في gold car، شوفوا flood. دنيا مطر، شوفوا الاجواء. زيت and لارا. اونلاين بما ان الاجواء ماطرة. زيد هلا بحصة ال Islamic، اورجيكم كيف الجو هلا برا، كتير مطر. طول الليل كانت بتمطر. من هلا. مشان هيك خلوكم distant learning، خافوا على الأولاد فمشان هيك خلوهم اونلاين. شوفوا الزيد بقعد على حصته. هلا خليني اروح اصوركم لارا. Teacher, can we have more, one more? وهاي حصة لارا. يا لارا شو هذا ال task اللي عندك؟ هذا مش task، هاي بس لعبة بعدين. الله. هذا nap time حلو. وبما انه الاولاد اونلاين اجيت على المطبخ لاعملهم المعجنات اللي بحبوهم. خليني احط، رح احط على هاي جبنه ورح نعمل هاي زعتر للارا لانه كل واحد عندي بحب شي. فخلينا نحضر الفطور واورجيكم شو رح اعملهم. هلا خلصت اول صينيه الزعتر حطيتها بالفرن. هيك صار فطور الاولاد جاهز. يلا يا زيد. انت حر. زيد هي خلص الاونلاين وقاعد بياكل شو؟ بيتزا. يا سلام، معجنات جبنة وبيتزا. شو رأيك كم من 10؟ 10. طلع علينا كم؟ 10. 10 من 10. صحتين وهنا. Hello guys، اليوم في الامارات الدنيا شو؟ كان flood. دنيا مطر، شوفوا الاجواء كيف، جو كثير حلو. جاكيت. السما شوية سودا عشان الغيوم كلياتها فيها مطر. عم تمطر. هلا لا لسه ما بتمطر، فحبيت انا والولاد، حبيت انا والولاد ننزل نتمشى، صح؟ شوف الاجواء، نروح نشرب لنا اشي سخن على ماما بس، بما انه المطر وقف شوي. بس ماما كثير قريب بيتي، صح؟ شو كمان لارا؟ كمان شو جبنا معانا عشان اذا مطرت؟ عشان زيد خرب لي umbrella. لا يا زيد بعدها عن عينك بس. اوه. الجو شوي بارد، حلو الصراحة كثير، وهوا. تعال تحت. مين طبعا ما راح المدرسة اليوم؟ أنا أونلاين. يمكن بكرة كمان ما تروحوا، بتعرفوا؟ ال miss حكت لك؟ بكرة أونلاين كمان؟ ممكن، لسه ما بين، على حسب الجو كيف. أنا ما عندي أسوي أونلاين، أسوي ما دي هي أسوي هيك على الأرض. شوف وين جلسنا عن بعض؟ وين حابين نقعد؟ جلسنا. يلا يا زين. هذا عنده كرك. على الأجواء هاي شو جبتي يا زيد ولا تاليا؟ نوتيلا. يا سلام، هاي كرك. وإيش تاليا جبتي؟ براتا نوتيلا. اوه، من امتى بيعملوا براتا نوتيلا؟ شو يا حلوين؟ يلا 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 امشي امشي امشي، الدنيا قاعدة بتمطر. يلا يلا احنا جبنا كرك مع الاجواء الحلوة. يلا حابة تلعبي شوي عند ال park؟ يلا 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 يلا. سلام على الاجواء الحلوة. شايفين؟ يلا امسك ال umbrella منيح. بابا انا بقدر. حتى السما بتر. بسرعة بسرعة. يلا هي قربنا. طبعا كبست علينا مطر. شوفوا شو صار فينا guys. تعرفوا اجا كثير. كتير Hearthstone، هو كان راح يكسر تلفون ماما. حبايبي يا زيد ولارا شوي خافوا. هم على البيت. شوفوا يعني هاي من اثار العاصفة اللي اجت، الحمد لله يعني وصلنا بالسلامة. يعني هو هلا وقف المطر بس الدنيا غرقانة. في اولاد لحالهم. نحكي الحمد لله على سلامتنا. الحمد لله على سلامتنا. هلا رجعوا تحمموا الاولاد لانه كلياتهم رجعوا مبللين. شوفي شوفي في ناس على الالعاب، تعرفون الساعة 6. الناس مبسوطين بالاجواء. لما يصير هيك كان مرة لسه السماء سودة شوي، فأتوقع في كمان مطرة. ماما ماما يمكن بابا سيارته تكون غرقانة، ممكن ممكن. صح. هلا العالم رجعت تطلع. ما شاء الله. ما في gold car. اللهم صيبا نافعا. ما في gold car، شوفوا. السيارات قديش غرقانة. شوفي شوفي هاي ال car ال black، حاسة هي غرقانة. هلا الجو هذا بده ايش يا لارا؟ شوف سحلب. خليني اروح احضر السحلب هلا عشان نقعد نشرب. بعدين ماما رح تصور لحالها الجو. انا بدي اروح.